السلام عليكم، جيتكم اليوم بالحساء، حساء العدس الأحمر. راح نحتاجو في هذه الوصفة العدس الأحمر قد كاس هكا، حبة بطاطا، حبة بصل، حبة طماطس، زوج كروطة، 3 سنينات توم، وربطة صغيرة تاع معدنوس ولا كرافس يعني يجي بنين به. هنا نغسلو العدس تاعنا، نغسلوه مليح خاطش يطلق داك البيوضيه، داك كاش حاجة زعما هكا تروح. ونبداو في la cocotte تاعنا ولا الطاجين، ولا نديرو قد 4 مغارف ولا 3 مغارف تاع زيت. نقطعو البصل تاعنا، نقطعو كاع الخضرة تاعنا، نقطعوها صغيرة خاطش العدس يطيب بالخف. هاد العدس ما عندهش الروح، بالخف يطيب. تما الخضرة نقطعوها رقيقه باش يجي معاها نيشان، ونخلطو خطره على خطره باش ما يلصقناش في الطاجين من تحت. زعما هاد الحساء نديره بزاف خاطش يعجبني. كي تكون عندي الكابويه ثاني، كابويه حمراء ثاني تجي حلوة به. هنا ملي ما كانش عندي كابويه درت زوج تاع الكروطه. نقطع الكروطه هكا دوائر. ساهل هاد الحساء ساهل، نرافقو معاه كاش مملحه ولا حنا درنا حشا ولا فطور. نقطعو الخضرة تاعنا، طوماطيس ما نكثروش، نديرو حبه صغيرة خاطش غادي نديرو مغرف صغيرة تاع طماطم المصبره تاع القوطي. نديرو الثوم يعطيه بنه شابه. ونقطعو البطاطا، نقطعوها ثاني هكا des petits carreaux. الثوم عندنا 3 سنينات ومغرف صغيرة ماشي كبيرة غير صغيرة تاع الطماطم المصبره. ونديرو داك الكاس تاع العدس تاعنا بعد ما كنا غسلناه هكا، ونديروهم فوق النار يتقلو. سر البنه تاع الماكلة تقليه، هي اللي غنقلو. هنا التوابل درت غير شوية فلفله حمراء، سكنجبير، كركم، فتيته راس الحانوت، وهذاك المكعب تاع الخضار، مكعب صغير تاع الخضار فيه بنه الخضار، يجي بنين ثاني. في نديرو شوية ملح ما نكثروش هكا، وندوها للنار تتقلى على نار متوسطه. نقلو الخضرة تاعنا باش تجي بنينه. اي حاجة زعما نديروها نقلوها زعما تجي بنينه. نقلو نخلطو مليح حتى يتكرمل. انا نسيت الحرور، درت شوية حرور. وكي يطيب كاع ونميكسيه كاع، نديرو شوية كمون يعطيه بنه روعه. هكا نقلو نخلطو مليح. انا درت غير شوية على حسب افراد العائلة تاعي. هنايا نمرقو بعد ما قلينا مليح، نمرقو بالماء سخون. هي التمرق يكون بالماء حامي خير من الماء بارد. خطره على خطره نخلطو غير باش العدس ما يلصقناش تحت. 5 دقائق وانتي وجدتي هاد الوصفة زعما هاد الحساء 5 دقائق. هنا نخلوه حتى يغلي، عاد نقفلو على الكوكوط تاعنا، نقفلو عليها 5 دقائق، ماشي 5 دقائق لا، نقفلو عليها واحد هكا ربع ساعة، 15 دقيقة على نار متوسطه. ومن بعد نميكسوها، نقلعو هذاك القزبر الحشيش اللي درناه ونميكسوه. هكا. كون كاين الكرافس، كرافس تاني يعطيها واحد البنه، ولا حبه بسباس تاني تجي بنينه. هنايا نميكسو كاع الخضر تاعنا، وهي la soupe تاعنا واجدة. هكا نردوها غير فوق النار، نردوها غير شوية تغليب باش نديرو فيها الكمون. هكا يجي بنين هاد الحساء، جربوه صحي ولذيذ لذيذ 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 وصحي بطبيعة الحال. العدس الأحمر نعرفوه بلي غني بالفيتامينات. انا ولادي كي نديره كيما هكا ياكلوه، بصح كون يشوفوه عدس هكا كي نديره كيما هكا يعجبهم ياكلوه. هنا درت شوية كمون ونردها على النار اي واحد 2 دقائق لا اكثر. هكا قد ما تغلي معانا غير شوية ونقلعوه. ها ولا العدس تاعنا، الحساء تاعنا واجد. ما بين تقطعي الخضرة وطيبيه عندك نص ساعة وانتي وجدتيه، ديري معاه كاش مملحه ولا وانتي درتي حشاك، والله لا يجي بنين، جربوه وصحي. شهيتكم في الجنة. هنا يتقدم حامي خير، ديريه من زعما تحطيه من خير، خاطش غيقعد صايك شغل يجمد يولي يترعد كي ال flan. صح كي تعاودي تحميه صاي صاري راه كيما ال bac cassé pot cassé. هنا نزينه بشوية المعدنوس. شهية طيبة، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. جربوا اخواتاتي ونتلاقوا ان شاء الله في وصفه اخرى. شكرا، مع السلامة.